تعملوها انت ولا ايه؟ فاهمهم ان ده غلط يا منصور. انت عايزين تبوظوا ايه تاني بقى؟ ها؟ ايه اللي انت عايزين تبوظوه بقى ولا تعملوها انت ولا ايه؟ يا اخويا عايزين تبوظوا حفلة عيد ام عباس ولا ايه؟ مش خلي عندك الله بتقول ايه يا ابني انت؟ ايه اللي بقول ايه ولا ايه؟ احنا هنا في مدرسة لازم يكون تخلى عندك قلة ادب ولا تخلى عندك الله. احنا جايين نعمل اي نفسي اسمع منك جملة مفيدة. جملة مفيدة ولا مش جملة؟ هو انت جايبني عشان تخليني اخلص انت ولا كده ولا تخلص اي حاجة؟ جملة واحدة مفيدة. ايه اللي جملة؟ اقول انتوا الاثنين هو انت ما فيش حد مالي فيش حد مالي؟ ايوه مالي ايه؟ كمل بقى كمل حد معاك. ليه اللي مالي؟ جمع هو كمل النبي يا اخوان. انت مالك ومال انت اللي جمع ولا مش اللي جمع؟ يا شيخ اجري كده.